السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ معكم اختكم حسنه. جيت ندير واحد شوية البهله دواز اتاي، وحتى بديت البنات. والله البنات الا وليت كنسى، ما عرفتش، والله ما عرفت، نسيت بانني انا كنصور ونسيت بانني عندي تليفون ديال التصوير. والله ما عرفت هادشي شنو، واش بدايات الزهايمر ولا ما عرفت شنو كاين. الله يستر، الله يحد اللباس وصافي. هانتوما تا بديت وانا نتفكر oui خصني نصور مع البنات صحاباتي. ماشي مشكل، ماشي مشكل. عندي هنا كاس سنيده، عندي واحد جوج معالق كبار ديال الزنجلان واللذه الربع ديالها البنات، ماشي كلها، حيت انا كندير عا جوج معالق في هاد البهله هادي، ومعلقة ديال الخميره العجينة هادي البنات. انا شريتها عبار 30 ريال، باغا نعجن بها. خديت معلقه كبيرة وكاس الزيت، وغندير واحد الرشه الملح باش كتعطينا البنه وتحيد زفوريه البيض. وهنايا عندي جوج خمارات وعندي الدقيق مغربلاه. وشوفوا يا البنات، والله العقل مشى، الله يحضر السلامة. انا ملي كنتبلوكا البنات، ملي كنتعصب صافي كيهرب ليا كلشي، كطرى ليا حتى في الخدمة ديال الراندا. ولكن البنات اش غنقول لكم، كنحطها وكنمشي نعس حتى كيرجع ليا التركيز ديالي، عاد كنوض نخدم. اش غندير البنات؟ وقيله بداية الزهايمر، راه نيت بنادم راه ملي كيفوت 40 صافي يعول على كل شيء ينتظروا يجيه. غندير واحد شوية البهله نتشاركها معكم احبابي، بهله ديال اختكم حسنه، دايرة دوازاتاي واللومجه البنيات. ومزيان هادشي يكون في الدار، حتى لا جا شي حد على غفلة ضربنا على غفلة لقانا عندنا ما نحطو، احسن من الشريان البنات. انا كنخدمها في ال hachoir، وهذه حيت عي شوية شوية قلت راه نخدمها بيدي، وانا نتفكر يا ربي السلامة نسيت التصوير. ما عرفت والله البنات الا دخلت، والله ما ديت البنيات الحمام وجيت عيانه البنات، ما شكيت عليكم، ما يضع عليا داك الفتق في ظهري. الله يشافي جميع المرضى. تعصبني، وملي كنتعصب تيهرب ليا التركيز. باركه خدامه ماشي مشكل. شوفوا اختكم حسنه والبهله ديالها، هادي الناس اللي على قد الحال. ملي كيكون الموجود راه كندير ديال اللوز، كندير ديال، عندي البهله فيها شكيلات البنات. قلت نتشارك معكم هادي. والله الا تدرت كلشي في القصريه وغربلت وقاديت، لا اله الا الله وصافي. غنخلط هادي مزيان ونرجع معكم. هانتوما البنات كندير الدقيق، هذا الدقيق spécial ديال الحلوة، كندير شوية بشوية. ودابا عاد غادي ندير الخميره ديالي، وعاد غندير واحد الفانيه نحيد بها الزفوريه ديال البيض، وخليكم معايا. هانتوما البنات ما ندلكوهاش الحلوة كلها، ما كتدلكش، كنجمعوها بصباعنا. والدقيق على حساب، انا عندي هنا نص كيلو، جمعها ليا نص كيلو داكشي اللي بغينا. واحد البهله كنديرها زوينة، كنت كنديرها لامي الله يرحمها، ديال 4 رابعه. شي نهار نتشاركها معكم البنات، كتجي هماويه بريستيج، فيها 4 ديال الرابعات. شي نهار نتشاركها معكم، تكون عندي شي وليمة ونتشاركها مع حبابي. اما دابا كندير داكشي عي بسيط باش البنات يلقاو ما يديو معاهم في اللمجه ديالهم. زوينة هادي البنات، احسن من اي حاجة درناها، احسن من الشريان ديال السقاطه. دابا كلشي ولا ب 30 ريال، البيموات ديال الدراري ولاو 30، قاصحة علينا البنات. مسكين اللي عنده 4 كيفاش غيدير؟ هانتوما البنات جربوا هاد الطريقة، راه كتجي غزاله، كتعاون على الدليك. هانتوما شوف بحال هكا البنات، شفتوا؟ ها هاد الاضافة راه يلاه تزادت البنات، راه ماشي كانت، يلاه تزادت غير منين درناها في بعض الحصص جاتنا زوينة صافي طبقات. ما البهله الاصيليه راه عادية، هي ما كدلكش البنات. هانت شوف هكا خليكم معايا ما نطولش عليكم. هانتوما البنات هي كلها حكيتها في الحكاكه، تكون عويناتها بحال هكا، ديك اللي عويناتها مشرقين كنديروا لها بحال هكا. هذه طريقه تعلمناها ونخليوها بحال هكا البنات، ونفينيو يدينا ونديرو بحال هكا. شفتوا؟ نديرو لها بحال هكا مزيان تتكمد، نديرو لها هكا. شوف دابا غندهن هاد الطاوه، ضروري ما ندير، حيت هاد الحديدة البنات ما كنثيقش فيها، يقدر هذا البنات يقدر يغدرني يلصقها ليا ولا شي حاجة، والله ما نجنبوا الاخطاء وندهنها. هي راه ما كتدهنش البهله حيت كلها زيت وزبده، ولكن هاد الحديد اللي ولا دابا ماشي هو اللي كان في واحد الوقت. ندهنوها باش نبقاو هانيين وخليكم معايا. ها نتوما البنات نديرو لها بحال هكا. بالنسبة للبنات اللي ما تعرفوش كلشي دماغ، حتى حاجة ما صعيبة البنات، وفي نفس الوقت حتى حاجة ما سهلة. الا ما خدمناش دماغنا راه ما. ها نتوما كنحطها هكا وندير لها بحال هكا صافي، ونبقى نقاد فيها في هذا المول هذا. هذا البنات كيجيبها بحال الزلافه، كتجي بهله ما نقولش لكم البنات، كتجي غزاله حتى ما كتكونش فيها ديك البضعه، ديك ما كتكونش ثقيلة البهله، كتاكليها وتحسي بها بان راه بهله، كتجي هشيشه وفي نفس الوقت ما غليظاش. ندير لها بحال هكا البنات، نكمدو هادي هكا نلعبوا عليها. وانا دابا واحد الطبع البنات تعلمت الميزان في دماغي، كنهز الحاجة كنواتيها كتجي هي هذيك. ولكن بالنسبة للمبتدئات الا قديتو على الميزان ديروه، هذه راه حلوة بلديه، راه ما فيها لا ميزان لا عبار لا والو. والله ما ديوش عليا البنات وما تقلقوش على هذه القضية، انا راه تنخدم بلا ميزان وكنجيبها لاصقه. ها انتم دابا غنحطها هكا وغادي ندير لها هكا، شوف ما كتهرس ما والو، ما تشقق ما والو صافي. ونريقلها بيدي بصبعاني باش تا بلاصة ما تكون مبوقه. ها انتم اش كي كتجي، شوف. يلا خليكم معايا باش ما يجيكمش الفيديو طويل وممل، وما تنساوش اختكم حسنا من الدعم ديالكم، وخليكم معايا تنصاوب البهله ديالي ونتشاركها معكم كيفاش غنديرها في الفران. هنا البنات دايرة واحد قليطه ما تشاركتهاش معكم، شي نهار نتشاركها معكم. راه كيف قلت لكم البنات راه نسيت ترميت هادي في الفران مقابلها بنتي وبديت كنصاوب في البهله، عاد تفكرت راه عندي تليفون وعندي قناة. والله يا البنات الا قالوا الزهايمر راه كاين الزهايمر. دابا غندير الطاوه ديالي. العافية مهيله، نسبقوا لتحت هو الاول حتى كتفرقع علينا، حتى كنطلعوها الفوق. انا الفران ديالي باقا ما جديد، باقا ما تشاركتوش معكم البنات. ها انتم يلا تعلمت نشعل تحت، الفوق ما عرفت مالو. دابا العافية ها هي مجهده، ولكن راه كيطيب واعر تبارك الله. اول مرة كنطيب فيه حليوه دوازاتاي او اللمجات الوليدات. دابا غنخليها نسد عليه غير تبان ليا تفرقعت صافي راه طابت، نطلعها الفوق باش طيب من التحت. وانتم معايا، ها انتم البنات، ها هي البهله ديالي طابت، هبطتها لتحت تتفرقعات، تشققت من الفوق، ودابا طابت من تحت صافي. وغنطفي الفران. شفتوا كتجي ما نقولش لكم. هاد الطريقة اسهل طريقه كنديرها انايا، كنعطيها لتحت هو الاول، فوق منها العافية. الا كان فران الغاز كيكون، حيت انا طيبت déjà قبل منها، طيبت ال galette، يعني فران سخون. البهله ديما كتبغي الفران يكون سخون. مهلت العافية، طيبتها من الفوق حتى تشقات ليا وهزيتها الفوق، طابت من التحت. هيا حيدتها، ان شاء الله غنقدمها معكم في الكوزينة. البنات نحاولوا نهزوها سخونة. ها انتم راه دغيا كتهز سخونة. شفتوا هاي شوف كي جات من الداخل غزاله البنات، كيقولوا لها البهله الزلافه. شفتوا هذه هي الاثار، ضروري هاد الشيء البنات. هاي شفتوا نحاولوا نهزوها وهي سخونة ونصبروا. ها انتم البنات سخونة بزاف، راه الا هزينا سخونة ما غاديش تلصق لينا، وحتى الا بردات كاع وما بغاش تهز لكم نشعلوا البوطه ونمهلوها، نديروها شمعة وندوزوها فوق من عيد تلهب، ندوزو الطاوه فوق البوطه غير شوية صافي ونهزوها دغيا كتهز البنات. خليكم معايا تنمونطي الطبسيل. وهنا البنات ها البهله ديالي وجدتها، شوف كيفاش جات. هادي ديال اختكم الحسنة البسيطة، ما فيها والو، فيها جوج معالق ديال الزبدة وفيها كاس الزيت. شوف كيفاش جات. قدمت معكم هاد الطبيصيل ديال البهله دوازاتاي او لمجه الوليدات وتشاركتو معكم. وهنا البنات غادي نقطع معكم وحيده، شوف كي كتجي في العشه. شفتوا هانتوما البنات هشيشه رطبه، شوفوا شوف عرفتي معلكه بحال المسكه. وجربوا طريقه اختكم حسنه وما تنسونيش بواحد ال commentaire زوين و like الدعم لقناتي كلها. انا باقا محتاجه لكل شيء البنات، ومنكم ان شاء الله غادي نستافد. والسلام عليكم.